الدنيا كبتة انتحار، الدنيا ظلمة شو اللي صار، الدنيا صعبة انتحار. لما وحدتك تخلي ليلك يهجر منه القمر، لما لوعتك تغصب عينك تدمع دمع القهر، دموعك تنزل زي المطر تغسل بحر، وبنص البحر تشوف اللي بتتمناه حصل، اسمك وبعده كلمة انتحر عم تنتقل بين كل البشر، صرت اخبار بلمح البصر، مع انك كنت عايش زي شجرة بكومة شجر، ما حدا كان عارفك حتى ما عارفك، ما كانوا عارفينك منيح، ما حدا كان حاسك حتى قرايبك ما كانوا حاسين اللي فيك. هسه الكل زعلان وماشي بجنازتك، حتى هالولد الصغير اللي بيعيط عليك زيد عياطه كل ما بتعمل هيك. هالختيار اللي مش قادر يوقف عجريه بودعك مع كل دمعة بتهرب من عينيه، بودعك بكل رجة بترجها ايديه، ايديه العتيقة اللي حملتك تتنيمك بالليل. اخمصها بالحقيقة لما الحقيقة تبكي العين. يا امي الدنيا مش سهلة، الدنيا كبتة انتحار، الدنيا ظلمة شو اللي صار، الدنيا صعبة انتحار. يا امي الدنيا مش سهلة، الدنيا كبتة انتحار، الدنيا ظلمة شو اللي صار، الدنيا صعبة انتحار. هالمسكينة لابسة اسود بسود وبتبكي من هسه، عم بتحاول تتعود تسكت ما تشكي. جوز اللي تركب بدون ما يفكر من بده يشفي، روح علم الناس بدها ضوء الحياة فيها يطفي. نتفي نتفي في مرة كبيرة للناس عم تحكي ما تصحوش ابني بكرة لازم يصحى بكير، نفس الحكي اللي كانت تحكي وانت صغير. مسكين الصدمة اضطرت عليها كتير ورفضت بشكل قاطع فكرة الرحيل، رحيلك الأبدي عنها وعنهم كمان دمعة بتنزل تجمع أحزانك وتحررهم وتخليك تفك المخزن والحبات تتركهم ينزلوا تحت تريك بدل ما بين عينيك تطلقهم. نار الدنيا ولا ثانية من نار الآخرة الأبدية. بنصحك تحكم عقلك وتفتح أكبر هدية، القرآن الكريم اللي جا هدية للبشرية تيحررها من العبودية اللي فرضتها عليها هالأفكار الشيطانية. يا أمي الدنيا مش سهلة، الدنيا كبتة انتحار، الدنيا ظلمة شو اللي صار، الدنيا صعبة انتحار. يا أمي الدنيا مش سهلة، الدنيا كبتة انتحار، الدنيا ظلمة شو اللي صار، الدنيا صعبة انتحار. كتير أوقات بنحس إنه حياتنا ملهاش معنى، وكتير أوقات بنحاول ننهي الحياة، بس للأسف قليل اللحظات اللي بنفكر فيها كل اللي ربنا أعطانا إياه. مشاكلنا اليومية عمت بصرنا ونستنا سبب وجودنا على الأرض. يا ترى أنت بتعرف شو هو السبب؟ يا أمي الدنيا مش سهلة، الدنيا كبتة انتحار، الدنيا ظلمة شو اللي صار، الدنيا صعبة انتحار. النار النار النار.